بطبيعه الحال، ولكن ربما ان الناس ما هي فاهمه ايكولوجيه المنطقه. هذا هو اللي خاصكم نعمس، لان ما عندهمش المام حول ايكولوجيه المنطقه. سي تري امبورطون. هذا هو اللي بيدير. فوالا. اشنو هو الدور ديال اسي دابا الدراسه؟ الله يكبر. ما على بالك، ولكن انتم موجود الميم كانت عاصمه سياحيه، كانوا يجي السواح لأكادير خصهم يزوروا الميم، اذا ما شاف الميم ما يرجعش. كيجي للسوق نهار السوق ويشوف داك الفن القدره، ويشوف الصناعه التقليديه، ويشوف الزلد، ويصور لي بانتر. والمين سيتي وجهه سياحيه عالميه، ولي كرون بانتر كتبوا على الميم. اون ابري ما بقى فيها حتى شي سياحي. كبرني دونك الترويج. الثانيه يخصنا الدراسه ديال البيروديتود. البيروديتود نديروا لنا الوسوط. اشنو هو الوسوط؟ هي مقارنه. حنا قارنونا مع جهات اخرى، يعني تجيني نقاط الضعف ونقاط القوه اللي عندنا في الاقتصاد. انا عندي معضله ديالي هو الناس يعود عندها مدخول. واش عندي شي معضله اخرى غير الناس يعود عندها مدخول؟ تمشي للسوق وتشري شويه الخضره ودير الحميدات وتقريهم والدواء. باش غادي يكون عندنا مدخول خصنا انفستيسمون. باش يكون انفستيسمون وماشي غير ندير انفستيسمون، خصني ننافس. قل لي تتنافسوا معنا مع أكادير، وتنافسوا مع كناري، وتنافسوا مع العيون. فيه منافسه، فيه منافسه. شكون يدير بضائع احسن، شكون يجيب المستثمرين احسن، شكون يخدم ويهدئوا احسن. وخاص كمان يعطي ليكزومبل، يعطي ليكزومبل في جهه الحلول للاقتصاد الاجتماعي. وي غير سمعتوا السيدوات اللي سمعتوا باش المعطيات الاقتصاد الاجتماعي، فكاين عندنا اخوان بزاف ما تقدموا بهم. جو فوز ايكوت. هي باش تسمعوا المعطيات، تشوفوا شنو فين غاديين، وتشوفوا المشاريع اللي لا صدقوا بعد الاذن ديالكم السيدوالي بطبيعه الحال. جيكوت حتى سمعتوا كاين الاخوان ديال اللي مكلفين بهذا المجال، سواء على مستوى الولايه او على مستوى الوكاله او على مستوى البلديه او على مستوى مكتب الدراسات. لا سمحتي لي السيد الرئيس، حتى المنتخبين وهذا المجتمع راه اللي عنده شي سؤال على هذه المصالح الخارجيه راه هذه هي المناسبه. لا داعي نبقاو نعاودوه، اللي عنده شي مشكله يطرحها في اي مجال كان. واخا سي الله يجازيكم بخير، بغيتوا يعني تاخذوا المعطيات على الاقتصاد الاجتماعي، بما انه كان محور اللي جبد السيد ولي ديال التشغيل وفي الاقتصاد الاجتماعي، لان فلسفه الاقتصاد الاجتماعي راه جديده يعني وقديمه بطبيعه الحال، ولكن فلسفه جديده تروم منها حكومه والمنظومات المحليه بكل مناطق المغرب من اجل يعني استغلالها حل هذه الاشكاليه. فاما نسمعوا الاخوان هما الاولين، اما اذا هذا البرنامج ديال 2013 بعد اذن السيد الرئيس اعتبروه ربما يمكن غادي ندوزو للتنفيذ. 2016 تحت اشراف المراقبه ديال السيد الولي، اظن على انه اتفقنا، لانه هو غير قضيه واش مشاريع ولا غير رؤوس؟ لا هو لا السيد الولي، هما مشاريع مشخصه وتم الاتفاق عليها من طرف جميع يعني تراتبيات المنظومه المحليه. الان هي كيفيه تنفيذ الصرف. دوك معروفين اصحاب المشاريع، معروفين ماليهم من لا سيليكسيون دار. لا السيهاوين لا هادو المشهد دابا كاين. الله يجازيك بخير، الله يجزيكم بخير. كاين سنه 2013 كاين الان عندنا فلوس ديال المبادره الوطنيه للتنميه البشريه، اللي كان قرار ديال رئيس الحكومه الغى جميع الاعتمادات ديال 31 اكتوبر. حنا تدخلنا في اخر لحظه، يعني هذه راه تقريبا حنا الوحيدين اللي قمنا بهذا الانقاذ ديال هذه العمليه، لان كان الفلوس كلشي الناس اللي يحطوا المشاريع كانوا غيمشيو. فسنينا اتفاقيه مع الولايه وحولنا الاعتمادات الماليه للكونت ديال المجلس، وهاد الاعتمادات ملي كيتحولوا كيخصهم دوره، ودرنا دوره استثنائيه في شهر 12 وصيفطنا هاد القرارات لوزاره الداخليه يلاه صدقت لنا عليه. كاين السيستيم لو جيد اللي تزامن مع هاد السنه، لان القابض والقش هو اللي كيصرف الاعتمادات ديال البلديه ولا الخزين الاقليمي، فخدا الوقت الخزين الاقليمي باش ندخلوا هاد الشيء لو سيستيم ديال لو جيد. الان حنا في مرحله ديال التزام الاعتمادات في اطار المبادره، واتفاقيات كلشي توقعوا. كاين 41 اتفاقيه ما عدا وحده هي اللي تراجعات، ما بغاتش تنفذ المشروع ديالها. واحد
الاتفاقيه. كاينه مشاريع اخرى ديال الاقتصاد الاجتماعي اللي دخلناهم في اطار هذه العمليه هذه، اللي حتى هما يعني دازوا في جميع المراحل ديال المصادقه. بقات مرحله صرف الاعتمادات. تم الاتفاق مؤخرا نهار الاثنين على اساس ان المجتمع المدني هو يصرف، هو يتكلف يعني هو يولي يصرف، يتحمل مسؤوليته. ولكن حنا غنواكبوه، ما غاديش نعاود ثاني نخليوه. غادي نواكبوه باش نشوفوا الاقتناءات ديالو واش معقوله ولا ماشي معقوله، اوجه صرف الاعتمادات واش منطقيه ولا غير منطقيه. فالان هذه المرحله اللي وصلنا، السيد رئيس مونتي وكاله الجنوب كيطلب على انه يمكن، لانه كان خص قرار ديال السيد المدير العام لوكاله الجنوب، واش يمكن عنده شي معطيات جديد باش تقبل هذه العمليه. يعني نتكلوا على الله. دونك هذه هي ديال 2013، لان كانت هناك قرار ديال رئيس الحكومه السيد الولي. كان لو انه ما كانش قرار ديال رئيس الحكومه كانت الولايه غادي تصرف وكانوا الاعتمادات تصرفوا. ولو انه ما درناش هذه العمليه كان غيتلغاو هذه المشاريع وغادي يمشيو الاعتمادات المنقوله ل 2014 وغادي يقطعوا المسطره ديال السنه ديال الجاريه. سي اسمح لي، واش هاد المشاريع elles sont là à étudier, analyser, évaluer la ville. Vous pouvez nous citer quelques-uns? La question des téléporteurs pour le transport. Les téléporteurs. Il y a des marchandises, oui. Oui. On a équipement d'un atelier de fabrication de couscous traditionnel. Et on a تعاونية فلسطينية اللي يشتغلوا في هذا المجال. كاين مراكز ديال المواد لتجميل ديال النساء، كاين ورشات ديال الخياطة، كاين هناك ورشات ديال الخياطة، كاين ورشات ديال زيت الركال، كاين هناك ورشات ديال مطابع مطبعات، كاين كونستركسيون ديال ورشات ديال لي ريباراسيون ديال لي كليماتيزور، ديال لا ميكانيك اوتو، مينويزري، النجارة. سيرتو البناء دابا غادي يكثر دونك وي. ريباراسيون فونت ديال الماتيريال انفورماتيك، تو سكي كاع انفورماتيك. عندنا لي بولونجري مودرن، بي في سي، الومنيوم، مينويزري الومنيوم، بولونجري مودرن عاوتاني. كيف قال السيد الرئيس بويلا بانه كاين ورشات خياطه قتال، وربما غادي نشتغلوا على واحد المشروع جديد باش نحاولوا نصمموهم ونديروا جواب ديال كلوستر اللي تكلمنا عليه بالنسبه للمنتوجات المحليه، نحاولوا نديروا نفس الشيء. بالنسبه للفوليوم شحال؟ 3 مليون. هادو 48 مشروع، 3 مليون. 4 مليون درهم. 4 مليون. دونك مازال سايد غادي مازال لنا هو المقترح. مازال دونك باقيه 17 مليون تقريبا، 16 مليون غير ناقصون شي حاجه في 2013 وبقى 20 مليون ديال 2014 و 20 مليون ديال 2015. اذا عندنا الوقت باش نخافوا، باش نفكروا، باش نجتهدوا نلقاو مشاريع. بعد الاذن ديالكم السيد الولي، هناك مقترحات. هناك مقترحات. اذا كيف اللي طلب السيد الرئيس، لان حاليا مازال ما عنديش رفض ديال السيد المدير العام على حساب صرف الاعتمادات. تبلغ المداوله اللي درنا نهار الاثنين. اذا حين ما يكون هذا الرفض غادي نتصل بكم باش نشوفوا واش الاسباب اللي تكلمنا عليها. اما بالنسبه للبرنامج ديال كيف قلتوا مقترحات ديال برامج مهيكله ديال مشاريع مهيكله، عندنا 28 مشروع اللي اقترحناه. اذا هناك كيف ذكر السيد الرئيس نحاولوا نشوفوا شي انتقاليه ما بين المقترحات اللي جات من عند حاملي المشاريع. كاين بعض الطلبات اللي جاوا في اطار المبادره الوطنيه ديال المشاريع معناها مهيكله. وهكذا سي ستركتورون، لانه دو بار لامبورطونس ديالها. مثلا وزين ديال تنفيذ داك الشيء ديال لو فورما ديال التمر ياك هذا كاين عندنا مثلا في الترجيح. ايوا كاين مهيكله هنا كاين عندنا بزاف. كاين مثلا عندنا بالنسبه للحمل البلد نديرو يونيتي دو ديكوب موديل تكون تستجيب للمواصفات الصحيه والدوليه. نديرو واحد الوحده مثلا ديال التيساج
تكلمنا سابقا بحول السي الوالي على الاستيراد ديال كاع توسكي تكستيل من البلدان المجاوره، فربما يمكن يوصل حال الوقت زي الصحراوي غدا باش زي الصحراوي اللي كيتصاب في موريتانيا او كيجيبهم كنا ممكن خصنا نكونوا الناس واللي تصوب هنايا واللي يجيو لنا بحال كلها بلا ما نشريو يتصوب هنا وتخدم يد العامله هنا. هذا هو التوجه اللي كاين هناك واحد 4 و 5 ديال المشاريع تتعلق هي خصنا نمشيو للهند وصافي. كاين هناك مشاريع اللي تتعلق بادماج ديال حاملي الشواهد لمواكبه هذه المشاريع اللي كنتكلموا عليها. عندنا مشاريع كثيره سواء اللي دايرها المبادره الوطنيه للتنميه البشريه، الاقتصاد الاجتماعي او جميع القطاعات. غير وضح السي النماوي هذا مشروع انه مع التعاون عطينا ديال 2014 يعني المشاريع اللي تقدموا التعاونيات او الجمعيات غادي ننتقلوا لواحد العمل اخر الان، لان احنا جينا هذه السنوات كله احنا كنواكبوا المجتمع المدني كنحاولوا ما امكن على الاول تكون واحد الثقه متبادله ما بين المجتمع المدني والمؤسسات، لان كانت عدم الثقه. خص الثقه المتبادله ان المجتمع المدني يثق في المؤسسات والمؤسسات تثق في المجتمع المدني ان هي قادره تحمل المسؤوليه ديالها في التقطير. مثل الان تواغي الجمعيه كتسيرها الجمعيه ديال ذاك الحي وخدمات ولاد الحي كتسير من ابناء الحي، يعني هذه مساله ديال واحد خدمات وخلقات مناصب الشغل. دابا هاد الجمعيات اللي غيتمولوا سيدي الله يجازيك بخير جيب لنا واحد 4 تقنيين ولا 5 تقنيين ولا 4 المجازين تكونوا في التكوين المهني وخدمهم لينا وهكا التمويل. دونك هذه هي الفلسفه اللي بغينا حنا نوصلوا لها ونحققوا واحد المجموعه ديال فرص الشغل وبطبيعه الحال تنشيط الحاله الاقتصاديه الحركه الاقتصاديه داخل المدار الحضاري. تفضل السي النماوي ولا كملتي عطي الفرصه للاخت خديجه ولا شنو هي الاشياء اللي كتبيع عقاقير للجنوب كتصنع فيها؟ هل ممكن حنا نصنعوا هنا لانه اقرب ونربحوا المسافات ولكو جو سي با سي اون ايدي. ربما المصنعين في اكادير وكازا لما يشوفوا السوق الافريقيه الا حنا قلنا لهم اجيو ديروا تصنعوا في كلمه واليد العامله كاينه ياسر وقد اشتغلت في الخارج، ربما غادي نصنعوا من هنا قريب لافريقيا وقريب للجنوب بلا ما يجيبوهم كازابلانكا. خصنا نديروا الريسونسمون دي زوبجي وغادي نمشيو للمستثمر وغادي نقولوا انت في كازا وكيجيبوا الناس بالكاميونات اجي يديروا هنا ويبيعوا قريب. جو سي با بيتيتر دي ليدي. شكرا السيد الولي. غادي نحاولوا غادي نقدروا ان شاء الله نعطيو شي توضيحات في هذا السؤال ديالكم السيد الولي، ولكن نستحسن باش نكملوا هذه المعطيات. السي النماوي الى سمحتوا السيد الولي السيد الجمالي رئيس قسم الولايه، السيد رئيس قسم العمل الاجتماعي بالولايه، والاخت خديجه رئيسه اللجنه الله يرحمها ديال المعطيات والمعطيات الاقتصاد الاجتماعي. اليمين باش يدير مشروع الاقتصاد الاجتماعي هو تراكم التجربه اللي كتخلقوا عنده مشاريع المبادره الوطنيه للتنميه البشريه، يعني من خلال احتكاكه مع النسيج الجمعوي مع التعاونيات ومع الفاعلين مع الشباب اللي بغاو يديروا انشطه مدره للدخل ويديروا تشغيل ذاتي. تبين بان خص تمويل يكون كبير في هذا الاطار. تبخر المشروع ومفروض اننا ننتقلوا لواحد لا فالوريزاسيون دي لا شين ونديروا واحد التثمين ديال السلسله كامل ونديروا مشاريع يعني عندها واحد الرقي اللي ايضا يمكن تقدم وتعرض كتجارب. لهذا فهذا هو الفلسفه اللي طلبت منها برنامج الاقتصاد الاجتماعي مع الوكاله والسائل باش يكون متميز نسبيا. يمكن المبادره تكون ايضا حاضنه له داعمه له، ولكن هو في نفس الوقت يستجلب لواحد الكثير من الامور في اطار فلسفه المبادره. المبادره كان عندها ارضيه وعندها دليل مصادر اللي كتخسر المشروع في 30 مليون سنتيم، كتساهم به في حدود 70%، او يمكن يكون فائده تعاونيه من 7 اشخاص، يمكن جمعيه تجيبوا المستفيدين معينين، او يمكن جوج شبان يديروا شركه او نون كوليكتيف كيمكن لهم يستافدوا في هذا الاطار. الاقتصاد الاجتماعي بغى يمشي اكبر من ذلك، طرح مشاريع في حدود 200 مليون 100 مليون 70 مليون 50 مليون. لهذا فالتحدي هون كبير
انه كيفاش اننا نتميزوا ما بين الاستثمار وما بين الاقتصاد الاجتماعي. يعني هذا حلقه وسطى صعبه ودقيقه، وبالتالي ضروره التركيز فيها والتفكير بشكل جيد، وكيفاش ندمجوا ايضا الانخراط الناس. المبادره كتوفر واحد الارضيه بان الناس يعني نحفزوهم يقترحوا مشاريع، وكاين في نفس الوقت هناك ارضيه للبحث عن تثمين منتوجات والبحث عن ذكرين وما كانوا كاينين كيف شرح المستشار كيف اننا المفروض اننا نفالوريزو ونواكبوا البلديه في الاقتصاد الاجتماعي باش ايضا تكون بلديه حديثه. تنظيم الحرف، السدورات هما شفتوهم في كل مكان، المدينه بدات كتاهل، المفروض تاهيلهم وتجميعهم وتمويلهم ايضا باش يكونوا مجمعين وعندهم ادوات حديثه باش يشتغلوا. الناس المهن الكبيره اللي كتثوت المدينه، فهذا الدور ايضا ديال الاقتصاد الاجتماعي باش يواكب مخططات المدينه ويساعد باش ايضا يدير لها تحديث عن طريق دعم هذه الحرف اللي يمكن المفروض انها توحد وتدخل الات وتجهيزات حديثه ايضا باش تواكب ما هو حديث ومتميز. من ناحيه اخرى ايضا خاص استثمار المنتوجات المحليه، يعني المنتوجات المحليه متوفره ولكن خاص التفكير فيها على مستوى التسويق، على مستوى الابداع، على مستوى الديزاين، وهذا الشيء اللي نراهنوا عليه ايضا في الاقتصاد الاجتماعي. وشكرا. نشرحوا النقطه اللي شافوها الاخوان حول هذاك الجدول اللي بغيت بناء الاقتصاد الاجتماعي باش السنه الماضيه 2022 مشروع فهي جات من المبادره وتبناها الاقتصاد الاجتماعي نصها اللي كيتكلموا عنه الان الناس في الاقتصاد الاجتماعي راه كيتكلموا عن محاور، مازال ما عندنا المشروع، كيتكلموا عن محاور. اذا انتم الان بصدد تطلبوا مشاريع. وعندكم اذا سمحتوا السيد وليد المشاريع هذا وقت اللي تحديث لانه غير خليو السيده تدخل، الله يجازيكم بخير. راه المشاريع التاريخ ديال يعني انتهاء تلقي الطلبات راه غير السيمانه اللي فاتت، راه نهار الخميس ولا الجمعه، النهار الاثنين كان اجتماع مع سميتو. راه هذا الشيء باقي ما تحالش على اللجنه المحليه ولا اللجنه ديال المجلس ولا اللجنه ديال الولايه. دونك مكتب الدراسات راه عنده المعطيات، خصو يحيل لان خصو بعدا يراقب واش هذا. بغيتي نوضحوا الامور ما كاين مشكل. خديجه تسمح لي دقيقه ونخليك. كاين بعض المكاتب كتلقى هذا الاسم هنا وهذا الاسم هنا وهذا الاسم هنا، غادي نمشيو للبطائق ديال الوطنيه، التعريف الوطنيه لكل اعضاء المكتب ديال الجمعيات، وغادي نديروا واحد لاباز دو دوني باش ما يبقاش واحد يدخل 20 جمعيه ويجي يطلب الفلوس من جمعيات اخرين باسم جمعيات اخرين. دونك هذا الشيء راه عنده معطيات. انا ما كنتش بغيت كاين معطيات كبيره وعمل كبير غيدار، فبالتالي عطيو الاخت خديجه الفرصه باش تشرح، وراه العمل راه باقي في المهد ديالو. عطينا عافاك الله يخليك. شوفنا فين رئيس الممثل ديال القسم الاقتصادي في البلديه. عطينا الله يخليك لائحه المشاريع. كان عندك خديجه؟ لا هذه ديال 2013. عطينا ديال 2014 اللي تعرض 2014 220 مشروع. سي تفضلي يا خديجه عافاك قدمي المعطيات. قبل ما ندخل في التوضيح حول المعطيات اللي تعطات، لابد من ندير واحد مداخله بسيطه، كون هذه اول جلسه كنديروها رسميا مع السيد الوالي الكرام. كنرحبوا به وكنقول ليه متواجد معنا هنا بفضل الثقه التي وضعها فيكم صاحب الجلاله نصر الله، وبها كلفكم وحملكم المسؤوليه ذات الحجم الكبير من اجل خدمه وتلبيه متطلبات هذا الاقليم وبالخصوص بهذه المدينه. ونحن كمنتخبين متواجدون هنا بفضل الثقه التي وضعها فينا رعاية صاحب الجلاله وحملونا بها مسؤوليه ايضا هي من الحجم الكبير لتلبيه متطلباتهم وخدمه مصالحهم. وهنا نجاحنا في هذه المهمه يرتبط بدعمكم ومشاركتكم وتعاونكم معنا السيد الوالي، ونجاحكم في مهمتكم ايضا يرتبط بنا نحن كمنتخبين بمشاركتنا وتعاوننا معكم. اذا هنا تلتقي اهدافنا واهدافكم، وبها كما ارى
عندما تلتقي الأحداث يحصل التوافق، وبالتوافق يحصل النجاح. إذا تحدثتم السيد الوالي بمسؤولية عالية وبحماس، وأنا أشجعكم فيه وأناصركم فيه فيما يتعلق ب الاستثمار والتشغيل الذاتي. فعلا الاستثمار هذا تحدي كبير السيد الوالي، ونحن معك في تحقيقه، ونريد منك أن تضع بصمتك في هذا المجال ونتحدث. فيما يخص ونحن معك السيد الوالي، عندنا تحدي على المجال السياحي مثلا، بناء الفنادق الى غير ذلك. حنا عندنا الان واحد النسبه ديال هذا الشيء، ولكن المستثمر ملي ما كيشوف مثلا المجال السياحي منتعش ما يمكنش يزعم باش يزيد يبني الفنادق اللي غادي تشغل لنا الناس. اذا هذا تحدي كبير بالنسبه لنا. فيما يخص البرامج اللي عندنا اللي كنستافدوا منها باش نخلقوا التشغيل الذاتي، اللي هو برنامج المبادره الوطنيه للتنميه البشريه والاقتصاد الاجتماعي اللي هو جديد في المدينه. فيما يخص برنامج المبادره الوطنيه للتنميه البشريه قطع اشواط مهمه في العمل ديالو. في البدايه كانت فقط، وهذا ذكاء حقيقي واراده سياسيه قويه، لانها جعلته الاساس والمنطلق لجلب الشركاء. خديجه هذا هما المشاريع المقدمه ديال 2014. عطينا الملخص. نكمل الفكره السياسيه لانها مهمه. تفضل خديجه. بالنسبه للمبادره قطعت اشواط كبيره. في البدايه ديالها كانت فقط كان تم استعمالها في انجاز كل هذه المنشات وهذه المرافق اللي كتشجع الحقيقه في المضي قدما، وفي تغيير التفكير ديال الساكنه، في تغيير التفكير ديال الساكنه. الى لاحظنا مثلا بعد ما نجزنا كلشي هذه المشاريع، هذه المنجزات اللي حنا كنفتخروا بالتواجد ديالها، بعدها كيجيونا الاعتمادات وما كنعرفوا ما نديروا بهم. كنديروا الاعلان، ما كاينش اللي كيستافد بهذا الاعلان باش يخدم المشاريع ديالو. كاين هناك تخوف من المساطير ومن هذا العمل، من هذه المسؤوليه. ولكن بعد الانفتاح والتسهيل والتواصل اللي كنتعاملوا به حنا سواء مع المجتمع المدني ولا مع المواطنين العاديين، استطعنا اننا ننجحوا في واحد الفتره وجيزه انه يكون واحد الاقبال كبير ديال الشباب. وعلى سبيل مثلا غير على ذكر هذا الشباب اللي كيسمي راسو معطل وكيكون حامل الشهادات وكينتظر انه الدوله تشغلو. انا كنتذكر انه كانوا عده لقاءات تواصليه مع هذا الشباب، وكانت دعوه صريحه لهم اننا غادي نوقفوا معهم باش يديروا هما دور الافكار ديالهم ونساعدوهم بالمواكبه وبالتواصل باش يبنيو مشاريع للتشغيل الذاتي. وهذا ما حصل. يعني كانت الفكره انه في المبادره الوطنيه كنا كنمولوا غير الجمعيات والتعاونيات. من بعد هنا خلقنا الشركات الخاصه، لان كاين مساطير اللي ممكن تبني هذه الشركات الخاصه، عليها واحد الاقبال كبير. السنه الماضيه كانت وصلنا لحدود كنظن اذا ما دخلتني الذاكره شي 21 مشروع. يعني هذه نقله نوعيه، لان الشباب والغالبيه ديالهم من الشباب اللي حاملين الشهادات استطعنا بهذا البرنامج نغيروا لهم الفكره ديال الانتظار والى اخره من المشاكل اللي كيخلقوها على نفوسهم والمجتمع، انهم يشغلوا راسهم ويطوروا الافكار ديالهم ويخلقوا مشاريع. الان كنوصلوا في الفتره اللي الان اللي كنعتبرها منعشه ومفرحه، في دار الوجيز ديال الشهر كيصيفطوا الاعلان كيجينا 220 مشروع. ها هي امامكم السيد الولي، يعني مشروع وكيكونوا حتى الملفات متكامله. يعني كانت في البدايه ديال المرحله ديال البناء ديال هذا البرنامج مع المجتمع المدني ومع الاشخاص، كانت صعوبه كبيره في اننا نحصلوا على ملفات متكامله، وكنا كنضطروا كلجنه كمنظومه محليه اننا نتقبلوا باللي كاين ريثما نبنيو الناس باش يستطيعوا يوصلوا لهذا المستوى. الان كيجيونا ملفات متكامله، جميع الطلبات اللي كتطلب
في الاعلام كيجيبوها من الدراسات الجدوى الى الملف الاداري الى المهم جميع الملف كيكون متكامل، وكيكون حتى صاحب المشروع صاحب الفكره ما تلاش كيولي كتولي فكره كيولي كيهضر على المشروع ديالو كيدافع عليه بالقوه باش يدوز. وهذا فخر لينا طبعا. هذا البرنامج ديال المبادره الوطنيه خلق لنا هذا الروح ديال التشغيل الذاتي عند الشباب. هذا مكسب كيجي الاقتصاد الاجتماعي. الاقتصاد الاجتماعي هو ايضا واحد التحدي كبير لنا بالنسبه لنا باش نخلقوا به المشاريع المهيكله. في السنه الماضيه كان عندنا عجز نظرا للالتزامات الكبيره ديال المبادره تجاه الشركاء الاخرين. قلنا بالنسبه للسنه 2013 مع يلا كنت كنتذكر فين دارت سنه الاتفاقيه مع الاقتصاد الاجتماعي ما كانش دار الاعلان، يعني كانت واحد العثره بالنسبه في اطار الالتقائيه قعدنا مع السيد الوالي السابق والسيد رئيس المجلس البلدي وقلنا حنا هذه المشاريع اللي تقدمت لنا في اطار المبادره الوطنيه ما غاديش نخليو هاد الناس يضيعوا فيها مادام هما تقدموا في ملفاتهم متكامله. حنا متفاهمين لذلك اذا خصنا نوضعوا واحد التخريجه باش ما يتلغى حتى شي مشروع اللي هو هادف وقابل للنجاح. بالتالي داكشي علاش فرزنا واحد العدد ديال المشاريع وجهناها للتنميه في اطار الاقتصاد الاجتماعي ومشاريع اخرى باش تمول في اطار المبادره. هذه السنه هذه 220 مشروع ايضا راه كاين واحد العجز كبير بالنسبه الى كتشوفوا الارقام، واحد العجز كبير اللي غادي يضطر لينا عاوتاني نشوفوا الالتقائيه ديالنا مع الاقتصاد الاجتماعي. كان من المقرر انه غيدار الاعلان في الاقتصاد الاجتماعي، ولكن بالتواصل ديالنا مع السيد الرئيس ارتأينا انه مادام عندنا هذا الكم الهائل من المشاريع باش نضيع ما نديروش الاعلان، ولكن نديروا واحد التصور اخر اللي به يمكن لنا نشدوا هذه المشاريع ونحولوها للاقتصاد الاجتماعي مع مراعاة الفلسفه اللي جاي بها الاقتصاد الاجتماعي وهي المشاريع المهيكله. وهي هذيك الفكره اللي كان قال السيد الرئيس بويا على اننا نشوفوا مثلا المشاريع اللي كتخص مثلا ورشات ديال الخياطه كما ذكر السيد الرئيس راه كاين شي 22 مشروع، وفي نفس الوقت كنشوفوا المشاريع اللي الافكار يعني اللي جا بها المحاور اللي جا بها الاقتصاد الاجتماعي كتدخل في هذا الميدان، يعني خلق وزين لما لا. ولكن هذا ما كيعني اننا غادي نعرقلوا الفكره ديال التشغيل الذاتي المحدد، يعني ماشي بالضروره خصنا كلشي نمشيو لذاك التوجه ديال خلق وزينات الى اخره. راه الغالبيه ديال المشاريع اللي كتنجحوا بقوه راه كتكون مقاولات الصغرى الا جينا نوقع، ولكن هذا لا يمنع اننا نمشيو حتى في هذاك التوجه ديال الوزينات الى اخره. كما طولت عليكم. شكرا. انه اليوم هي جلسه تواصل مع السيد والي الجهه مع